وصفتي لليوم إن شاء الله رح تكون كيك الدونات. طبعا هالوصفة من أنجح وصفات الكيك دونات اللي اشتغلتها. إن شاء الله من خلال الفيديو رح أذكر لكم أهم التفاصيل حتى يطلع معاكم الكيك جدا هش وجدا شهي. أول إشي هون رح نعمله رح نحضر لخليط الكيك. رح نحتاج 4 حبات من البيض، طبعا عنا البيض لازم يكون بدرجة حرارة المطبخ. رح نحتاج معلقة صغيرة من الفانيلا البودرة وممكن تستخدموا السائلة. ورح نحتاج كمان هون كاس من السكر، استخدمت سكر حبيبات باستخدام المشبك اليدوي. بخفقهم كثير منيح مع بعض. مدة الخفق عندي هون رح تكون دقيقتين. هلا هون رح أنزل 3/4 الكاس من الزيت النباتي والزبدة. كمية الزبدة اللي استخدمتها 100 جرام، وكملت الكاس ل3/4 بالزيت النباتي. رح نحتاج كمان هون 3/4 الكاس من الحليب السائل. الحليب عنا هون لازم يكون كامل الدسم ولازم يكون كمان دافي. الخليط السائل جاهز. هلا هون رح أحضر للطحين. بالنسبة للطحين هون رح نحتاج كاستين من الطحين. حجم الكاس اللي أنا استخدمته اليوم بالوصفة هو 300 مل. رح نحتاج معلقتين كبار مليانات من النشا، بالإضافة إلى معلقتين صغار من البيكنج باودر. المعلقة ما تعبوها. رح أحط آخر إشي 1/4 معلقة صغيرة من الملح. بنخلهم، ولازم تنخلوا الطحين مع البيكنج باودر والملح. الخليط الجاف عندي هيك جاهز. هلا هون رح أنزله فوق الخليط السائل. طبعا ملاحظة جدا مهمة لأي وصفة كيك، خليط الطحين لازم ينزل معنا على دفعات. بتنزلوا دفعة بتقلبوها كثير منيح حتى يذوب عنا الطحين، وبترجع تنزلوا الكمية اللي ظلت كمان على دفعات حتى تتأكدوا إنه الخليط ما في أي إشي من تكتلات الطحين. رح أحكي ملاحظة مهمة حتى تنجح معكم الوصفة. لازم تريحوا الخليط مدة نص ساعة. طبعا أنا دخلته الثلاجة، غطيته ودخلته الثلاجة. بالنسبة للصواني هون رح استخدم الصواني هاي. في منها كمان بيجي سيليكون، وفي منها كمان بيكون على شكل جهاز. انتو حسب المتوفر عندكم. طبعا هون أنا دهنت الصواني بالزبدة كمية منيحة. هيك عندي خليط الكيك بعد ما ريحته. طبعا هاي الوصفة فقط بتريحوا فيها خليط الكيك، بتاخذوا نتيجة أحسن. هلا هون استخدمت كيس الحلواني بيساعد بالشغل، ولما تيجوا تعبوا القوالب عبوها كثير منيح. طبعا هون رح أدخلهم فرن على درجة حرارة 180 الرف الوسط. المدة بياخد منكم 12 ل 13 دقيقة. ملاحظة كثير مهمة، ما تخلوهم يتحمروا معكم. حاولوا تطلعوهم من الفرن وهن على بياض. طبعا أنا الوجه ما كان متحمر معي، شغلت الشواية حتى أخذ معي لون تحميرة خفيف. هيك عندي طبعا لازم تكون القاعدة بيضة حتى إنه ما ينشف معكم الكيك. هلا هون رح أطلعهم. بعد ما طلعتهم طبعا تركتهم يبردوا على الشبك. طبعا ما شاء الله الكيك جدا هش. بعد ما نجهز الكيك ونطلعه من الصواني رح نحضر للتزيين. التزيين ذوق شخصي، بتزينوا بالطريقة اللي انتم بتحبوها. أنا هون رح أزين بالشوكولاتة. طبعا استخدمت نوعين، شوكولاتة دارك وشوكولاتة على حليب. الكمية كانت كمية تقديرية. دخلت الصحن الميكروويف تقريبا مدة دقيقة، وقلبته كثير منيح. رح كمان هون أزين بالشوكولاتة البيضة. الشوكولاتة البيضة هون حطيت معها معلقة صغيرة من زبدة الكاكاو. طبعا الشوكولاتة البيضاء إذا كنتوا أول مرة بتستخدموها ذوبوها على حمام مائي. أنا هون ذوبتها في الميكروويف. لازم تكون عنا القوام بهاي الطريقة ناعم، ما في أي إشي من حبيبات الشوكولاتة. طبعا هون طريقة التزيين كتير بسيطة. بناخذ كل قطعة بغطسها كثير منيح بالشوكولاتة، يعني بتحاولوا تنزلوا نص الحبة، وبعديها الشوكولاتة الزايدة بتحاولوا انكم تنزلوها جوا الصحن. رتبتهم على الشبك. هون عندي زي ما حكيت لكم التزيين ذوق شخصي، انتم بتتفننوا في التزيين حسب المتوفر عندكم. انا هون زادت عندي شوي من الشوكولاتة البيضاء، حطيتها بصحن ونزلت فوقيها ملون الطعام. طبعا ملون الطعام اللي استخدمته هو بيجي زيتي خاص للشوكولاتة البيضاء حتى تلون معكم. انا هون حطيتها بكيس الحلواني ووزعتها بهاي الطريقة. واستخدمت كمان هون حبيبات السكاكر حسب المتوفر عندكم. اخترت شكل النجمة وحاولت أوزعهم على القطع. طبعا هيك عندي جاهزين. دخلتهم الثلاجة تقريبا مدة ساعة حتى جمدوا معي تماما، وبعديها قدمتهم.
ما شاء الله الطعم جدا شهي. جربوا الوصفة وأعطوني رأيكم فيها. زي ما حكيت لكم، في حال مش متوفر عندكم الشكل بيجي على شكل دونات، هاي الوصفة ممكن تستخدموها للكب كيك العادي. وهي وصفتنا لليوم، بتمنى انها عجبتكم، بتمنى كمان انه الفيديو عجبكم. اذا عجبتكم الوصفة وعجبكم الفيديو ما تنسوا دعم قناتي، الاشتراك فيها، تفعيل زر الجرس حتى يوصلكم جديد القناة، ويعطيكم الف عافية. وشكرا جزيلا لحسن المتابعة. معكم علا طشمان من قناة أطيب الوصفات يمي.